يا مساء الخير عليكم متابعيني الأعزاء. اليوم إن شاء الله بدي أسوي وياكم كيكة بالكراميل، بس إضافة خليت عليها إضافة جديدة. هنا كرملت كوب من الشكر، بعد ما يتكرمل أضيف عليه نص كوب مي حار، وأخليه من يفور أخلي عليه خاشوقة زيت، وأخليه بقالب الكيك، الكراميل بقالب الكيك، وأضيف عليه مبرود جوز الهند وملون غذائي، أي لون تحبون ملون غذائي. وهنا خلطة الكيك 3 بيضات وكوب شكر، نص كوب زيت، روبة أو قيمر، واخلطهن إلى أن يصير الخليط لونه كريمي، وابدي أضيف بالطحين مرحلة مرحلة، زائد الخلط طحين وهيل، أي نكهة تحبونها انتو. وهنا احتاجيت للطحين 2.5 كوب طحين، عليهن 3 خواشيق نشا. بعد ما خلطتهن احتاجيت كوب مي أضيف على الخلطة مال الكيك. خلطت الكيكة وخليتها بصينية الفرن، وخلي مي بيها حتى لا يحترق الكراميل، واشعل النار من جوا وما افتح الفرن الى ان تستوي، وبعدين اشغلها من فوق. وهنا كملت الكيكة، وسهمكم العافية، جربوها وانطونا لايك وتعليق.